الكل، سلام سلام. خمو في partage s'il vous plaît، s'il vous plaît، خمو في partage ولا شوق ال partage. Thank you فارس الزولة جويدة. Salut salut سيل الزول، صح كابيل الزول، شكرا متفائلة بالخير. السلام عليكم. ديرولي ال partage s'il vous plaît. الزول بوبكال، عسلامة. الزولة موسى، الزولة ليزا، ولا شوف ال partage ال live في سلاين ال partage. ما عرفتش تخمع فيديو تخمع المونتاج، بعد ولاش ال partage ولاش تخمع فيديو، تخمع فيديو تخمع مونتاج. وكنا نبقى نخمع ال live نقصر دي ال partage ولا recette إلا لقيت عاونم. الزولة نسيم، خمينا ال partage نسيم s'il vous plaît، partagez partagez هنا على فوال. واو ما كاش réseau عزيز، قالتني وحده ماما انا كي نتكلم مع يما نعيط لها البلاد تقولني ما كاش réseau، ولاش réseau. غادي ندير ال poulet الاولاد، نخدم مع ال poulet غير وراش مع محجبة الساقيه باش هكا وسخن فيها النار تلاديني ماما، هاديني ماما ne mange pas ولا خمشينا يمكلي خماس ندير ال poulet. شوف les commentaires. السلام عليكم محمد الزلاتي لليل، عسلامة ينام، عسلامتك من موارقلة. السيد نخمل المحاجب ثقة حنين، ندير اليوم المحاجب الحارين وسخونين، شحيتهم اليوم. الولاد درت لهم ال poulet في الكاسرون، علاش معاصن ال poulet باش هكا يتقانا maman mange pas المحاجب. Voilà نخدمو العروستنا rapide. البصل جمعت شوية شوية، راني نقطعت البصل شوية شوية. محاجبه جوايو وقاعد يناولي والزوله الدنيا، كلشي كما الدنيا صافي نطوكم ولا غير ياك صافي الليل. الزوله نواره يخص هادي ال partage نواره وتما ولاش. عسلامتك من ورقله محمد، السلام عليكم. ديرني ال partage عندكم في ورقله من فضلك. غسلهم شوية من الزيت. OK. خدمة semoule fine extra fine، السميد الناعم. voilà اسنانو شوية الملاح، ندير شوية الملاح، الملح. ما كاش les commentaires ما يبانوش، لازم نخرج باش ندخل باش يبانو. الزوله نصيره على السلامة. مكتوب ولاش مكتوب، ولاش المكتوب، المكتوب. اسنانو امان يحمان الماء الدافئ، يعني ما حرق شوكوار ادخل تغري فيه يخرجوا البغرير. لازمني عجانه لقد غرب وهنا يموت الزهريس باين. الا قام فغا دوغالا باش ادي في شي الزوله. اما يا ساعة سلامه ينام ça va الحمد لله، وانت معاك كني ça va. الزوله نادي العسلامة ينام ثاني نعزول مهدي سخفتيني انا نسيمة، جيت من خدمة غلبان. على سلامتك يا نسيمة، اهلا وسهلا صحاب عنابه خير الناس، على سلامتك. اليوم ندير محاجب شهيتهم، ça fait longtemps ما درتهمش نسيمة. صافي خمر لاقي semoule extra fine، راني راس شوية الملاح حق ومن يحمل. راني درت هنا سميد الناعم et شوية الملاح et الماء الدافئ. ديروني ال partage s'il vous plaît. Je suis venu mais pas marché. ولاش marché راسي نصيرة السيد الأربعة، ولاش marché؟ أما نزكيا، أما نزكيا ديرو marché. غدوة يكون ال marché Pointe du Chabot. الزوله بايو نواره الزوله عسلامة ينام، عسلامة ينام مرحبا. لازمني monsieur cuisine. نكسر الثمانية نفاجينا حمارة. Voilà. ثانية كي غادي ذي شوفي انا كفيسبوكي والسنين كاينين يلا كاكل حاليس. Plus de j'aime, s'il vous plaît. ديروني partage من فضلكم. الزوله Fleur Blanche. ما كاش les commentaires. السلام عليكم البصراوي. وعليكم السلام. السيوفي غير مسيرة سيقي ما بوخام. اليوم ما خرجتش، راني قاعدة في الدار. كاينه سخانه اليوم، l'humidité. السيوفي غير يلوم وزغال. علاش فلورا كان زكريا غران صبحا كيستخني في 7 هي الغرارة. اليوم ما كاش المدرسة لي بنتي صغيرة، mais زكريا فلورا راحوا l'école. اللي عندها روبو تعجن في الروبو، وين يسعانا روبو نكدم العيون العالية في دار نشري واحد. عندي واحد mais راه ماشي مليح، راه مريض يحرك. Voilà نقلي هكا، عاد نقلو البصل، نقلي البصل هكذا باش يتحمر. نقلي هكا البصل bien ديالي يزوى هكا شوية. ما نديروش طوماطيش وفلفل مع البصل حتى يتقلى شوية البصل باش تخرج لكم تكتوكه مليحة. نقلي هكا شوية البصل، من بعد نخدمي فلفل كيشات. même تكتوكه نقد بان العالي، لازم تبان تكتوكه مليحة. الزلمان العسلامين مي غاتشرمان الارواح تابع عليكم سيو مستشيرة ريتشن روح دا تشوف. فوالا نعجن هكذا لاباط نتاعي اتنع الكيكيريا. Plus de j'aime s'il vous plaît. السلام عليكم اسماء، عسلامتك. شكرا Fleur Blanche، مساء النور. متوكلة على الله، عسلامتك. واش راكي الحبيبة؟ كيف احوالك؟ العائلة لاباس؟ اسكعوك البنية اثناء la pâte اكي بديت تخماس شوية بوامان. لقيتي ليا كي راني درت الماء باش تكون هكذا باش تسهل كي تعجنيها. اسخن هكا باش تسهلي وعليكم بعد سنقاله شوية شوية بوامان. اللي تحب تزيد الفرينة دير 500 غرام فرينه، 500 غرام السميد الناعم. اللي ما تحبش دير فرينه ما تديرش، انا ما درتش الفرينة. اللي بغانا تخدم 500 غرام سميد، 500 غرام فرينه. هذا sport. Désolée mes amis ولاش les commentaires، ما كاينش تعليقات. الزوله ماسينيسا، الزول وردية. الا قاموا غير الغرض فير باش تبانن. وراسنا شوية بوامان، دركا نزيد شوية الماء ماشي بزاف. نخليه هكذا. تماد نتمريش كشوكه ياكي. Oui سميد extra fin نا fin. وين يسعان extra fin؟ هادي يخدم extra fin. وين يسعان fin هادي يخدم fin. اللي عنده سميد ناعم، كاين سميد ناعم مليح. انا درت extra fin. اللي ما عندهاش دير فيه normal، mais moyen non، سميد متوسط non ما ديروش. شوفي معيوف نتاعي نديري واحدة هذه المكعبه تاع الخضرة، بس معيوف نتاعي الخضرة ماشي تاع الدجاج. نزيد فلفل حلو سهلان، وسنو شوية poivron rouge. Voilà. الدجاج يقلو شوية، نجيه يقلي شوية. الله يسلمك يا ميلينا الزول بان، مع السلامة. Rapide. Semoule extra fine ديالك rapide. الزول ملكة العسلامة، الزول مولود، الزول مولود صافي لونطو ماما دو كايا عسلامة، مستيني ça va وراكي ça fait longtemps ولا شكل يلا سطوبي داين. حسين بصراوي، شكرا حسين الله يسلمك. واسنا طوماطيش دقيق مغسلة تاع قين طوماطيشين، راني درت 3 حبات طوماطيش وكثرت شوية ثوم، حاول غير شوية نتيشيرت. شوية الملح، ندير شوية الملح، شوية بابريكا، شوية فلفل احمر. ما درتش فلفل حار parce que الفلفل نتاعي حار. خدي معايا في القريحه خاطرني تلاقي قريحه. واكيد سهند ندمه قرحان. ندير شوية poivre concentré، شوية طوماطيش مصبره، tomate concentrée، voilà، معلقه صغيرة في جرته مشطوح، ولا فنجان كاكيا. نوغال هكذايا. يسعى البيتخا يخلص البيتخا، يعني يسهلي وعليك وعيرارة حاجة نتاع يدين تخرج بنينة، وني عارف نسيت نسيت صغد كلشي بنينة. Semoule extra fine، رني غاس شوية الملح، اقصى من يحمل، داري تسعة la pâte ذهبية. دا شو la pâte نينس القرص تحول ضمان، شاقة تخدم ضمان لقص استعجلت شوية، استعرفو كيس نقارنكني voilà. Après ما بغاش تخمض شوية الفرينة، خما شوية الفرينة وين يبغى، كاين يخمها وتخدم غير الفرينة. ولاش les commentaires لقا ما فغا غير برا باش دوغالا باش دغرا les commentaires نول بلا مزية ذهبية. مقلة ذهبية سما تعرف la pâte وتحول رمان c'est mieux تعريها تخدمو étape étape باش la pâte نيني ومتفغا تحلوليا، خاطر مثلا la pâte ني تحلوليا après المحاجبين متفضل علي سنت. Voilà الا قص عجن كان كنيزي قاس اطعر تصلا غري. Après وين يسعان روبو هادي عكسو روبو. صالي ملكتي عكسي. الحسين الاكل اسمها محاجب، محاجب حنا نقولوها محاجب، محاجب. محاجب الحاري يا حسين. من بعد تشوفوهم كيفاش نديرهم باش تكتوكا. كاين مازال كان سيتي كاني نزيك ولا عارفه كلشي سيفاسنيو نسيوث. بس نقل شوية بومان باين. مسمن حسين، كيما مسمن العجينة نتاعها كيما مسمن. السميد تخمم تكاكيع تسيم تيوث c'est bon سرنو غاية. توالي متكية ما الا تكسد rapide c'est bon. ها صافي ما نزيدش الماء، هذا ما كان. خاطرني ما تحاول متسامل كنت سفانتام حاجبني العالي ثنت، وكان تكثروا الماء ما يخرجوش ملاح. لو كان قريبه هي fleur blanche، fleur blanche تاكلي معايا يا راكي في الداير بعيدة لا غالب. عاوديك تكتوكه ما شاء الله، تكتوكه حارة. وبنينه. يبقى كنتي تخمغ les épinards و fromage. كاش نهار نديرلكم الوصفة محاجب بالسلق و fromage وال poulet الدجاج. اسنانو شوية في البركان. شوية فلفل كحل. كاينين محاجب حملة تشغل nature، وفي viande hachée، في حلا فرماج، في حلا اقتصاديين. انا ما نحبهمش باللحم بالدجاج ولا ب viande hachée، باللحم المرحي. نحبهم هكذا تشكشوكه كيما تاع الزمان، تشكشوكه حره. فهمتوا؟ كاين يبغى نستانو تيجي غلطان مشطوح la levure boulangère، نستانو تيجي غلطان مشطوح. اللي تحب تزيد معلقه صغيرة تاع خميره الخبز تزيد باش تخرج لكم الوصفة هايلة. bientôt ادي شموس ميران نبداو كنخدمو الماكلة فين الشتوى قريبا الشتاء، نديرو اكلات شتوية، رفيس بالكسرة، رفيس سبور. voilà راهي الشكشوكه طايبه، نخدمها راه كاملة ما درتهاش كاع الماء. شفتوا طايبه magnifique. شوفوا كيفاش خرجت شكشوكه تاع صوار وما حليلي مع البطاطا مقلية. شكشوكه يجي صوار وما قران. ترجع تسمي طولها، نخليها تبرد. أنابا سلام. أنابا واش راكي؟ شوفي أنابا، أنا درت سميد ناعم، درت سميد الناعم، درت واحد هكا 2 كيلو تاع سميد صح حسب العائلة، فرد العائلة، وزدت لها الملح وزدت لها الماء الدافي. après كي تعجني العجينة ما لازمش تكثري الماء، لازم تديري الماء doucement doucement، لان لو كانت تكثري الماء après العجينة تاعك ما تفسد لك، ما تخرجش مليحة. اما تشكشوكه درت البصل قطعته شوية شوية، قليته مليح في الزيت، وزيت كي قلاش البصل رجع كيما الصفر، ومن بعد زدت له فلفل حار ولا فلفل احمر واش عندك في الدار، تقليهم مليح مع البصل، وتزيدي طوماطيش. درت 3 حبات تاع طوماطيش قطعتهم شوية شوية، والثوم قطعت شوية الثوم قليتهم مليح، ومن بعد les épices درت شوية طوماطيش مصبره، شوية فلفل احمر، شوية الملاح، شوية فلفل كحل، اي درت هاد فلفل ما على باليش est-ce que عندكم فلفل normal، فلفل مهروس. voilà هاوليك التشكشوكه راهي طيبة. اما العجينة تعجنيها هكا واحد 15 دقائق maximum، ومن بعد كي تشوفي بلي تنحيلك هكذا صافي العجينة ناجحة 100%. هاوليك العجينة ناجحة 100%، ما لازمش تكثري الماء. هذا ما كان. دركا نديروهم نخليهم هكا واحد 15 دقائق ولا 10 دقائق. نشد شوية الزيت، انت عراقي الله يبارك. مقلوبة يا حسين، كاش نهار ان شاء الله نديركم مقلوبة تاع العراقية. ما من نتوما صحاب العراق ما شاء الله عليكم، عندكم الاكلات ما شاء الله. المقلوبة. درت مقلوبة في la chaîne تاعي، ودرتها مرة في la page. بالك نتوما حسين ما ديروش هذه الوصفة عندكم في العراق. بغات شفتها. Plus de j'aime s'il vous plaît like. الزوله محمد مزيان عسلامة. الزوله تيزيريا راك ميعوزه با تيزيريا وبليجيا وتما ولا سخمه شوية من الزيت. دركا ندير الزيت هكذا نحيهم، انا نديرهم صغار، انت تخمرتي مشطاح، ما نديرش هادو الكبار parce que انا ناكلهم ما نبيعهمش. voilà نتي نخمه كتي مشطحانين. ومن بعد نخليهم هكذا 15 دقائق ولا 10 دقائق، ومن بعد نطيبهم. انت نخدم هكا واحد 15 دقائق باش هذا غادي يرسول كثير، مايلو تجي هكا واحد 15 minutes après la pâte نينا ومستدوره البغي. normalement محاجب تاع الصح ما يديروش اللحم. Viande hachée ولا فروماج اقتصاديين، ماشي من الماكلة nature، حاجة الماكلة naturelle. ماشي سان عدا غنخدم يا زيرنا غيا اكسو. شفتو كيفاش نحيهم؟ ها تخدم متكيه، شفتو قشيشين مبتدئات. ها هكذا ديروا هكذا، ها ديروا هكذا. شوفي les boutons، ها ساعات شوفتين هاتا la pâte تاع ريحة البنية تموتا البنية غتفوت سكونيات. شفتو لي بوشيرين؟ لا السمو الغنى. كاينين محاجب بالفرينه mais ماشي ملاح، المحاجب تاع الفرينة ماشي بنان، ما عندهمش البنه. محاجب بورني العالية السميد. الولاد لو كان نديرهم viande hachée في الداخل ياكلو، mais كي ما يلقاوش اللحم ما ياكلوش. استناره الا لقيتني viande hachée نغ ال poulet. Voilà. نغسل شوية ال poulet. كاين الشوفيه نغير زغال مع سبور داكيه. كلاصير كتشحط قيمة كاين خمع سبور داكيه عجنه. ايوا كي هاكاس البنياتيو. هكذا نديرهم هكذا باش ما يتلاصقش. ما كنزيد باش نتظن تالا c'est bon. ندير بلاستيك اسخن على الفيلم ندير المحاجب الحارين فيلم اللي سميتها كنتورا بكلثوم انا غير سميتها كنيتورا عدى الفيلم اللي نزو محاجب. او لا لا ويق ليس نجاكا واحد maximum 15 minutes. انا باش la pâte نيات سكل عالي نخليهم هكا 15 دقيقة باش العجينة تجيلكم مليحة. تورا كسرت كتشوكه ياكيا نحيت كتشوكه خاطر كتشوكه لا قرا غتحمو. ما تخمصتي la pâte ني اتهزم، لازم نخليو تكتوكه باردة. مي تزقضا شوية تكتوكه ياكي. والله تقشيشين تزيدان تسكر. هذا راسك شوية البصل نتمورت نتاع البلاد. هاد السباكير هذاكيا زات وين، ومن بعد نطيب واحد 3 هكذا نوريكم كيفاش هنا، ومن بعد كوبير ال live وبعد السبالين ماشي ترى couper ال live، ومن بعد juste نوريكم كيفاش نطيبهم. هنا après سبيرال كدا في la pâte هنا كي نخدمها فنينه عدان. المسبيري سكسو vive نسيم، à bientôt توا عليك ولا نسيم. الزولا ميكا، الزولا امينه، عسلامة. même الطبخة تاعكم حسين البصراوي، انا نموت على الماكلة تاع العراق. 100 مثلا ماشي ثورة. الزولا كاينه غرق مليح. ميرسي فا، merci pour 100 étoiles. صحيتي عزيز، merci beaucoup. الميرسي انت يا ربي دي لحنا ان شاء الله تاع عزيز. بس زعما اني عطيت الروز س la sauce blanche ال poulet rôti دي ال four وكتيبالا. voilà التكشوكه على قتيلي تصمات. التكشوكه لازم تكون باردة يا الاحباب، ما لازمش ديروا تكشوكه مسخونة. après la pâte نتاعكم تقطع، الا خدمتش التكشوكه صحيتها فازيه الزوله فازيه بركات العسلامة ينام. انا سيدك شمام notification. الزو واشي العسلامة، واشي العسلامة ينام. صحيت. سلام ام فان، ام نسرين، اكمي عزا بامايس انقف لي امايس انقف لي exacte. ولا ما تخص لا امايس تبان بلي la photo ستكشغل la photo ني خمرتني profil ي. الزوله امينه العسلامة مثلا عزيزه مفتيريو. الزوله رديه العسلامة ينم. فكاينه فيروز s'il te plaît كاين numéro عرفتي كاع كاينه pas de problème، مش قايد كا حاجة bonhomme recette cuisine فيروز باش نتشكاع direct والي راه message نينم. وسانا كيس تفكير يوث انا واقيلا وسانا كاع دياس كاينه. شكرا سمانه يا كاع دياس هذا كاع فرنسا. mais sérieux ورقزني تاويد الحوايج يتمتي دياوي انا سعد شوكا يخسرنا. عمتي تشكاع غا كاينه كابتوري غير سمين لا شوش كاع داك ابونوم نغابا داك ميسنجر باش دوالي غا ميساجين. OK. Avec plaisir fleur blanche. والله ان شاء الله، ان شاء الله كاش نهار يكتب حبيبه. Oui كاينه يتوغاد rapide، وين يتاويد ورقازني يخدم هكا retard. ان شاء الله عنابه ان شاء الله هاد السمانه ان شاء الله ندير بركوكس بالقديم. وعد انا نموت على الماكلة تاع زمان، بركوكس، فطير وقسول. زعما كاينه ايني ميعجب امتدياوي، ايني ميعجب امتدياوي. انا هذا شو دي توارا على في بخسيسين، البخسيس خطاني خطر نتقوبري بخسيسين ودي توارا ما حاجة النظام كلشي تويثيت، دي فلفل نغ دي الزيت نغ لي روب نغ اين تبغي كل شيء تبغي امتدياوي. شوفوا même المطلات، même المطلات يتويث نتيت. عكس نلحي في الغاشية الزيت ثورة وين دوك الغاشي الزيت ماشي ما عندنا زعما ما تروح دار ثمورت باش تداويض الزيت هاكش كاع ضواكيع مقا كان وين مديش كاع نسينا سي ثمورت. شكرا ميكا، وحده اللي جبتها لي من بلاد ميكا. انا جعانة والله صح ريحه الزيت كاع. Salut ماري لوبيز. Bien sûr ماري لوبيز كلش يتويثيت، ما من كاين يوي دياكي الزيت يويا غد الزيت يتويت كلش، كلشي فلفل وكاع الشهوة. انا كتشني فلفل نتمورتا في دياوي يتويت كلش اين تبغي غير في دياوي. نعم دالا في بخسيسين يتوانتي دياوي خاطرني ختصرت كبري. والله c'est bien mais تخمنا كا transpo ياكيا. الزوله زهره بونادي والله مي تيكون ولا ماري لوبيز ولا كميت عود تبان les commentaires. الا قام فغا غا كيكاس فغا غير برا باش هاد وغالا باش تفيشين les commentaires نينون. عسلامة ماري لوبيز. انا اذا ستعيشي ضاع ما ياس. الله يسلمك ربحه. حتى طوال ما تتفيشينا راه صحيتها ماري لوبيز ميرسي. ويشقى ويشقى ياكي صحاب بجاية ياك ويشقى. غادي نسيي زعما يوث وقاطو صمات ندير وحده نشوف نسيي وحده غتسيي غيوث. ولا من الطفالة. الله يبارك ما شاء الله. ما كاينش فيه الزيت. شوكة فوالا. تصفى من ذاكي ماشي تبيتيس. اي مال عالية. هكا شكرا نسيمة، شكرا حبيبة. والله كاش نهار ندير لك البركوكس. هاد السمانة ما كتب ربي ان شاء الله نسيمة. بركوكس الحارين بالقديد. ولا انت تقشيشين، c'est pour ça قلت il faut pas تحيو المتامان، ما لازمش ديروا بزاف الماء العجينة. Voilà. هكا باش ان شاء الله نسيمة ويحفظك ان شاء الله. شكرا حبيبه. après لي يحب يدير فروماج يدير فروماج، وين يبغى يخدم فرماج يخدم فرماج يتحمل خدمة. نديرهم شوية زيت في القوم باش يخرجوا مقرمشين. نخدم هكا شوية من الزيت باش تفان صدور وشنت. ساهلين ماهلين. شوية الشحمه. حنا زمان نديرهم شوية الشحمه، mais دركا ما نديرش. surtout ما خممتش الشحمه تسمت. la pâte الا قرصت حوالي 8 كيش نلقى نكوني نتاعريك سلاغري. ونمشي نطفى la pâte نديرو البغي. نانو يوس نزيد وحده. سمول غونغ، سمول غونغ. محاجب نينو جمال تفمت دار كثير تالمو لاباط نيس تفض العاليت. عجينة تجي هايلة. سكوارين بس ندير لها شوية زبدة، سنة شوية اوكي شوية فول. سمحوا لي غالي commentaire نوين. ايوا ربي يرحمها ان شاء الله عزيز، ان شاء الله تكون من اهل الجنة. هاوي ان شاء الله تكون من اهل الجنة. نغيوت c'est bon. نزيد هذه ومن بعد نحبس ال live ومن بعد ندير لكم فيديو صغير شوفوا كيفاش خرجوا. Voilà ندير نغساكيا سواليم من بعد نحبس ال live. يعني كي كنت صغيرة ندير محاجب mais من بكري من بكري. نديرهم هكا الزيت باش يخرجوا مورقين، surtout كي ديروا الزبدة. Même بالزبده. شوفوا خرجت هايلة. نزيد هذه c'est bon. نبدا نغطيكيا نكوبي ال live. نزيدها شوية زبدة، انا شوية بوذي باش تفغنت كريينتي انا تسعونت الصفة العالية. المهم mes amis اكونيني صحي من سينوين. صحة فطوركم. Merci pour ال partage، merci pour les likes. صحيتك في les j'aime وين. ميرسي وخليني دقي من يدي ومن بعد نخدم شوية فيديو نشطوح انا كي توالي محاجب. هكا خليني صحة فطوركم، نرجع لكم من بعد. هاتو ال headphone ولا غنتدش كيسنت de toute façon بعد تخمع فيديو مشطوحه توالي. جود ابصر فاسنيو كاين بغانا تخلط ضاوذيه د الزيت، تخلطوا زيت الزيت ملي تحب تخلط الزبدة مع الزيت يخرجوا هايلين. Mais الزبدة لازم ما تكونش عندها الماء. لقاز وديني يسعوا تسحمون ب micro-ondes ومن بعد تسمتو وديني تجم تمانني. Bon appétit ماري لوبيز. صحيت. ومن بعد نرجع عزيز ندير شوية فيديو قصير هكذا ومن بعد الساعة هكا 10 نقصرو شوية ان شاء الله. Bye bye, à tout à l'heure et gros bisous.